بسمي جوجل بسمي جوجوجا حمدو قال النبي دون صلى وإذا بنيل إن ولا بنيسون شمندورا لين محمد خليل قاسم لين يعني كتاب مهم يران قرينا يكونوا كاغيات الجسونين لأن بنيس النكرة كتابي مهم التونا ملين كتاب التونا يعني لأني يركنتو ملكا كمن يركنتو نقلق يعني ولا أثر نقل بانيتا كيكا ولا داون نلا ولا آدمري موجه بون كرين فنتينكا بانيا كوني مونيتشيرا فنتين توتانو من باسيني نايناني إنتي أكوتسيني نايبو كاتشيني نايبو ناني كير إركي غورسيني إن غروك كرتري ناني فوسيني ملكا فنتين نرابانين ملكا هكي إركلانيو اللي ربين إركيغا السركنيتنا تنحكم من تريناني كتابل قدوتي وجه فاي كساني سيولتي وجه تريناني فايا تاني كسمة تاني فايا كسمة فاي ناني در الجوسنا مدرسة لا داموني ملي إندو قد فاي سنكن سبورة كنت بشير كونين إندانون قدناني القدينة فيك كوماتيشنان كل الأرضية جاية إما اللورتين اللي نقدر دافع ونقدر إن قدتني نانة نقدر كورة نكرا قرقدكا مشانان على طول من جكا ونتنانة على طول فلا فيكا بس آدم يعني إما لك حسمون أو كون فجر كونان يناغا إما اللورتين الداهمون سكرمان aman dobar kunda menai aman nutun da menai shaitanin da menai malakancin da menai immalali yani gudatan niga dunia tani tanya kira da golin sikira ikanin kira gudda kura ardiyanga wala kharital tarina ne faida galla yani irkunga ikanin ngira nukte ka wala talla noge باين أيموناي ولا توجي ولا فنتي أي ولا يعني إما لك نجلين غير نقطة كذا لكن نورتنا برضو تأخريتنا لا إتشرنا فيناين من دقوم برضو ودتي وجد دلوقا فايسو غلا غلم أبانوسلوك أفايروين من دو حاجة مالا لتشراي ولا من وينان سون فتاغون إنغوا كابسون دامونين سالساغون سالسالوك أوهبي كون إنبغي ويناني كابكم من ملكا دريل تيسونا كل الليا وينا سنين إنغوا فايداغين كير مزارع إناني ترباليناني سكر جوا زراتني جاوي كساني من نوع أكل كيماوي قصة كيماوي أجيلون أترينانه مارو كراية مارو لغوير كساني كشرانة جايو كساني دينتي كساني بطيخي يعني بطيخ كمجات تايلوي مجات كساني شمام كساني ملك تربية تفصيل وحكين إنين دور بونين كتاب فعلا يعني قوني دجوكاني ويبايو فيمو يعني إن كتشولوك تريناني ماروك دورتون وغيرتون ورتقولين كدرتون ترين سكر أغلوسيني إما لك فايدة إن تريناني كينيا جوا أو كتريناني مبسوكة تنغتي وجه ونستني ونستكي بلانكيتاني والأرغيتا ترين رغي
كينيا فينتان لكن كينيا كمان كمون بنالا متوتو كينيا كمان كاني أيتنا ونعودهم كير برضو يندعون إتشكر توفان نمنا كير إركتني فكديري ترينا إمالك كميناغا كير يندعون حسين فايز كجيلين حسين فايز كاي كانون ترزمنا شارع منون كير كنون سيجرو غريدا إما جانت جكنون إربين كسان حسين فايز كون كير لغون شديدة منون بانيدل شديدة منون إربين ندوري نايلين حسين فايز كاي إربين هيك هو مرو تاجريان عشان إنين يعني كموني نوبان كماي إنسان يكني ولا أندين يكني كيرين برضو مسيجا وانين مسيل ترينان مسيل مولد تون ترينان من عجاو ساني إنجينان أبريغا مسيل دورويا فنتيغا يعني فنتنا على مسينان جل ملك إنجينان من عكساني ترينان إدي داني إدي غون من عكساني إما لك كم مداجن إدي نان يعني كرمسين تريوكاني أو يعني أو يعني كنت أسافر كابناي كنت كاتشي كسنواني وكم قدامو إنين دعون برضو إنجينان مسين تولغون يعني مطبخ الترين تيجوجا من عكسينين أمانياري ناني كبرا منون أمانا منون الغون إنهم مونين من عكساني الغون السنة فيني ولا غون نور تنافيني نور تيجون سكرا وكساني يعني ملكة محمد خالد قاسم كتر خيره ويكم ولا مونين غري كوني تا من دان سينغلغلي يعني من دون كوموني إن كركدير توني من دان كوموني إن غري كان فربين إركتام من مسينغ على مني تنونانه من مسنا كير محمد خالد قاسم برضو إن دانوني مثل كير مثل هرسكاني هكورينين هرايا مختار من أباني كساني ترينانه مثل كيرا ترى فنوجين كمثل إن شاء الله ترون جم كيلا قوم مسلواك جرون جو كرامي ترينانه فرد كسيني كورين دبي تري من أو كسيني جريدة ترينانه تنجوجا زكاغاي ترينانه وسطيتشا ترينانه كاغموني كتيرا يعني ملكة ويكا مغلاغمون ترينانه كورين كان كورين هركا فجر روك ترين من أويل قلنا له تنكتنا وقتها بتشا ودي سلتشا الله أكبر كتاچنتان كل نوبل توم فلا ورنا ترينانه جو إن جامع ألونا قرا سلا نقرا ترين تيجا سلاتني سلا سلا نهر ترينان كتا تكوتير كتا فجنان ديوريتن نقول رحمة الله إني نهر ويدا كير كل نوب لبو كوريغا نلتجنان كوريغا رونانيا نلا هدوان السرين كوريغا تنيا منيا من بني دورين البركة جوين برضو إن مقابرة تيجينا وقتها يعني برضو تيوجه شيخ نايجاي ترفايلاجي حاج مكاوي أن مجلس الترين تيوجه ترينان رحمة الشيء يعني ذكري صلاة إنين باتا سوكي كسان سوكا كورينا لا تجي كسان كير برضو كورينا لا تجي إن كبر نوانا كاني أجر الوقت اللي متأكدنا إن منا توم فعلن شيء فاتشنن مديد لغو
أسأل مديد لغو كارمل مديد لغو يعني تعمل مديدة منهم مديد دانغون أسألي فنتي نوي فروي يعني مللي ويكم ودا مو محمد خليل قاسمي شمندورة لنيني شمندورة قون رمز كرترين أني أمان قاسكو كافي كيا أمان دانترين أني إبدا دوك كيا. طيب أنا بانيلو إن برضو محمد خليل قاسم لي كورين دور ديه كابانين مسيوون كورين دور لأني إنها جدية اللي باسين المدلة السرا إنت أنترين أن مسيا جنري مسيا كاغريا دورين أن برضو تا أمنا ترين أن كرين مغربنا ولا كان ترين أمنا كتشوا يبدأ دكا يتتني بركرا لي يعني ويكم ولا من خليل قاسم شمندورة لا إن شمندورة قون يعني وين كنا باني اللوجو يا ريت مللنا يعني غري كون غري يا اسك غري موني كون غري تشا يربو موني كي غتري يعني ولا غري نغ هربو موني لان انن اركي انن كوما موني ولا ويكم كوم مهما خليل قاسم فايسين نغون سكر فايسين يربو موني ترينا ني ورق بفر لا فاي إنغوني تشينكم ميرا يعني ساكن إن كتاب لي كتاب دورة يعني أجل له ممكن كام صفحة إنغا لكن هتبقى نار هربير يعني من كلا إنغا لأن إيه محمد خليل قاسم من كمالي كمتن يعني تانين كان فايسي وقت لين إنغوني تشرين اللي يعني إن آدم لربينا نهرجين 528 صفحة ترين أني ورق بفرس 528 صفحة ترين فايلي يعني إن ذاته الجائزة كفرجين تري لأن إن ورق بفرس جاي كاني أفاين ونورجين أفاين متجين يعني سيركل لكم كام دفتركم فاي كانوا يومي لا إنكم ما يتشيروا لا إني ويكم قدا منتا طبعا إن فايس نبون سجن تلفايون ترينا إنكم في لك وقت لين إن منتا فرصة منو أي وقت دارين لكن إن وقت لومون لكن إن قلم كوبيلو بفر الفاين كده كإيه يعني تا إن دولة فاين نعم بري تنقله هجومون نور نايويدا غايتو إن شمندورة كانون محمد خليل قاسم لين محمد خليل قاسم كانون شمندورة لين يعني هو غدغه الجنان من شمندورة ناني سلسلوغا من تولدغه السنة كده يعني دوكا تشينغون فيرغين لكن سلسلو دغه في نوغو ابدا دوكين امانان هي جاموج كاني تبدينا نالي غواتيلا ان شمندورة تولي ابدا دوكيناغا إنغونا يعني تلين منون محمد خليل قاسم ذاتولين انترينا اني انيا في حالة دكتشنا افريقيا لكن دقا في يون اركلا اركنو توداني اركيغون تروقت تدان يعني نوبا قد منكم مصر ملل منون اركتاني إنغون تروقت يعني محمد خليل قاسم كلفة تونيلين محمود درويش لين زكي مراد لين إنغولي يعني اشتراكية مثلا وإنغولي أصلا اشتراكية مصر ككل كروكوي يعني مصر إن اشتراكية مني وكتوغي كومالي نايلتون كل سا إنغولتوني إنغوني يعني إركنو بنقد منكمون كوجرتني لا كوجرتني مصر مللا باسفيون مصر اندانغون إيشيكو غمبرو تاي ترينا بالتن المنجوليني لكن نور نلنتاني أولا كاني ولا آخرا كاني تا برضو كوجرتانو سلسلتانو دقا فيون محمد خليل قاسم شمندورة نكرة
ebedda dukkintaani ebedda dukkagoon in shamandura gaawo shamandura ikkangoon yani wala heska banyo luumun diye faisan fayetenel gombalu tahagari ko yani netel geska gari اللي اكيد فقرين مهما خلوا القاسم دور فايدا يكوغا ولا اولم مهما خلوا القاسم ما حقتنا تيكوي لا ان ولا تندور ديه كغريكم ولا فسكا بانيو مني يعني اما لكر بيريا لكن وكون غريانا غريا في كوغون اوغو في غدنچروكو يا ريت بالوتا ان غلط يكلي يغدنچيا ان غلط يدارين إنن ويناني برضو تا إن بني مللا يعني يا ريت وكلي يقدر شيء إن نقول على بنينام إن نقول على يمون إن نقول إن هبانيونان إن نقول إن هبانيونان لأن برضو أول الدوار بيجا بنيسون كده كجتيرا منو نساكن وبيبنينا نيجتينه هوداني إن نقول دي يا يقول عارفون لوك